بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. في هذا الفيديو الجديد غنشوفوا تمرين جديد. يقول التمرين: نعتبر الدالة المعرفة كما يلي: اف لإكس يساوي إكس موان زان موان الراسين دو إكس على إكس موان زان. السؤال الأول: حدد دو دي إف ثم احسب النهاية عند واحد زائد ديال اف لإكس ثم أعطي تأويلا هندسيا لذلك. دونك السؤال الأول دي دو إف. دونك تحديد دو دي إف. دي دو إف يساوي x appartient à R بحيث x على x moins 1 supérieur égal à 0 و x ناقص 1 يخالف 0. يعني أن دي f يساوي x appartient à R بحيث x على x moins 1 supérieur égal à 0 و x يخالف 1. دونك ندرسو الإشارة ديال إكس على إكس موان زان. دونك إلا رسمنا جدول الإشارة، دونك هنا إكس ثم إكس موان زان ثم إكس سور إكس موان زان. دونك عندنا موان لانفيني بلس لانفيني. بالنسبة لإكس ينعدم في صفر، بالنسبة لإكس موان زان ينعدم في 1. دونك هنا تنعدم. دونك هنا إكس إلا كان سيبيريور زيرو دونك بلس هنا بلس موان ثم إكس موان زان ينعدم في صفر، يعني هنا بلس هنا موان هنا بلس هنا موان هنا. دونك إكس على إكس موان زان دونك بلس موان بلس. دونك دي دو إف يساوي، غناخدو هاد المجال اللي فيه زائد هاد المجال وما ننساوش بأنه غير معرف في 1. دونك دي دو اف يساوي موان لانفيني صفر اتحاد 1 بلس لانفيني ثم النهاية لا ليميت ديال اف لإكس عند 1 زائد يساوي لا ليميت الزائد ديال إكس. دونك الدالة إكس موان زان موان راسين دو إكس على إكس موان زان يساوي لا ليميت ديال 1 بلس ديال إكس موان زان ناقص لا ليميت ديال راسين على إكس فاكتور سور إكس موان زان في 1 بلس. دونك هاد لا ليميت تعطينا 0 موان لا ليميت دو راسين دو إكس على إكس موان زان. دونك يساوي هنا تعطينا 1 دونك 1 بلس تعطينا 1 دونك ناقص 1 على صفر. والصفر شفنا بأن على اليمين ديال 1 حسب الجدول اليمين ديال 1 إكس موان زان موجبة، دونك غناخدو صفر بلس يساوي موان لانفيني. إذن إكس مستقيم إكس يساوي 1 مقارب ل سي اف. السؤال الموالي. السؤال الموالي يقول ليميت عند بلس لانفيني ثم عند موان لانفيني. لا ليميت ثانيا ليميت ديال اف لإكس عند بلس لانفيني يساوي لا ليميت ديال إكس موان زان موان راسين دو إكس على إكس موان زان en plus l'infini يساوي لا ليميت ديال إكس موان زان موان لا ليميت en plus l'infini هنا en plus l'infini الراسين دو إكس على إكس موان زان. دونك هاد لا ليميت تعطيني بيان سور
plus l'infini حدودية. la limite غتعطيني 1 دونك هنا moins 1 en total دونك غتعطيني plus l'infini définitivement. Donc la limite de f de x en plus l'infini غتعطيني plus l'infini. خلينا نحسبوا la limite de f de x en moins l'infini est égal la limite de x moins 1 moins racine de x moins 1 x sur عفوا. donc نفس الشيء la limite de x moins 1 au moins l'infini moins la limite au moins l'infini ديال racine de x sur x moins 1 اللي هي moins l'infini. هنا la limite de x sur x يعني غتعطينا واحد donc moins 1 donc غتعطيني la limite en définitivement la limite de f de x en moins l'infini est égal en moins l'infini. السؤال الموالي بين المستقيم الذي معادلته y يساوي x ناقص جوج مقارب مائل للسي اف عند بلس l'infini وعند moins l'infini. donc عندنا ثالثا لدينا limite ديال f ل x عند بلس l'infini يساوي بلس l'infini. إذن ممكن نحسبو la limite ديال f ل x sur x en plus l'infini donc يساوي la limite ديال x moins 1 sur x en plus l'infini moins la limite de 1 sur x fois racine de x sur x moins 1. donc هنا غتعطيني 1 هادي غتعطينا 1 هاد لا ليميت كلها ثم هنا 1 la limite en plus l'infini donc ici غتعطيني la limite de 1 sur plus l'infini يعني 0 0 في 1 هي 0 donc ناقص 0 هي 1 donc ممكن نحسب la limite ديال f ل x ناقص x en plus l'infini غنحصلو على la limite ديال x moins 1 moins racine de x على x moins 1 moins x غنبسطو x donc هنا en plus l'infini غنحصل على la limite en plus l'infini de moins 1 moins moins donc بلا ما ندير limite racine de x على x moins 1 donc هاد لا ليميت غتعطيني 1 donc ناقص 1 ناقص 1 هي ناقص 2. إذا المستقيم دلتا ديال المعادلة y يساوي x ناقص جوج مقارب مائل للسي اف عند بلس l'infini. donc ندوزو la limite donc ندوزو la limite عند moins l'infini de f ل x sur x est égal la limite moins l'infini ديال x moins 1 sur x ناقص 1 sur x racine de x على x moins 1 يساوي la limite ديال x moins 1 sur x au moins l'infini ناقص la limite de 1 sur x fois هنا ممكن نقسم la limite au moins l'infini ديال racine de x sur x
موان زان. دونك هاد لا ليميت كتعطيني واحد، هاد لا ليميت غتعطيني بيان سور زيرو، وهاد لا ليميت غتعطيني واحد. دونك غتعطيني في الأخير واحد ناقص صفر في واحد اللي هي واحد. دونك نمرو مباشرة نحسبو لا ليميت ديال اف لإكس ناقص إكس و موان لانفيني اللي هي لا ليميت إكس موان زان موان راسين دو إكس سور إكس موان زان موان إكس. غنحيدو إكس مع موان إكس، دونك موان لانفيني غتبقى ليا لا ليميت و موان لانفيني ديال موان زان موان راسين دو إكس على إكس موان زان. هاد لا ليميت هي دونك غتبقى موان زان هي موان دو، يعني أن المستقيم دو المعادلة إغريغ يساوي إكس موان دو مقارب مائل للسي اف عند موان لانفيني. يعني لاحظتو حسبت بالطريقة العادية، ولكن حنا فاش كتعطينا معادلة المستقيم كيقولك بينا يكفي انك تحسب الفرق. دونك غنحسب بطريقة اخرى باش يبان لكم الفرق. دونك غنحسب لا ليميت اون بليس لانفيني ديال اف لإكس موان إغريغ اللي هي لا ليميت اون بليس لانفيني ديال إكس موان زان موان راسين دو إكس على إكس موان زان إغريغ اللي هي إكس، دونك غتولي موان إكس بلس دو. دونك غنحصلو على غنختزلو إكس مع إكس، دونك موان إكس مع موان إكس غتبقى لينا لا ليميت اون بليس لانفيني ديال هنا غتولي موان زان بلس دو هي موان راسين دو إكس على إكس موان زان اللي هي لا ليميت موان لا ليميت ديال راسين دو إكس على إكس موان زان اون بليس لانفيني. كتلاحظوا غندير لون مغاير بأن اون بليس لانفيني ولا اون موان لانفيني نخرجوا نفس النهاية اون موان لانفيني. علاش؟ لأن هذه كلها كتساوي واحد وبالتالي يساوي صفر. إذا ممكن نقول بأن دلتا ديال المعادلة إغريغ يساوي إكس موان دو مقارب مائل للسي اف عند بلس لانفيني، وفي نفس الوقت عند موان لانفيني. السؤال الآخر ودروس الوضع النسبي للسي اف ودلتا. دونك رابعا الوضع النسبي للسي اف، دونك كنحسبو اف لإكس موان إغريغ، دونك إتيكال إكس موان زان موان راسين دو إكس سور إكس موان زان موان إكس موان دو اللي هي إكس موان زان موان إكس بلس دو موان راسين دو إكس سور إكس موان زان اللي هي نحيدو إكس مع إكس، دونك كتبقى واحد موان راسين دو إكس على إكس موان زان. دونك الآن غندرسو الإشارة ديال هذا الفرق، غندرسوها دراسة الحالة، ممكن ندرسوها بطرق أخرى. دونك قلنا بأن دي دو اف يساوي موان لانفيني
de 0 union 1 plus l'infini. Donc إذا كانت x تنتمي إلى المجال 1 plus l'infini، فإن x bien sûr كل x كيكون supérieur ل x moins 1 أنه موجب. إذن يعني أن x على x moins 1 supérieur à 1، يعني أن 1 inférieur ل x على x moins 1. donc f ل x moins y يكون أصغر من 0، وبالتالي CF تحت مستقيم دلتا. إذا كانت x الحالة الثانية، إذا كان x ينتمي إلى موال لانفيني 0، عندنا x يكون بيان سور سوبيريور ل x moins 1. دونك x على x moins 1 غنقسمو على x moins 1، حنا عندنا x moins 1 أصغر من 0، وبالتالي غنقسمو على الزائد السالب، وبالتالي غنغيرو الرمز أصغر من 1، يعني أن 1 أكبر من x على x moins 1، وبالتالي 1 moins x racine de x sur x moins 1 يكون supérieur 0. إذن f ل x moins y يكون supérieur ou égal à 0، supérieur strictement 0. donc CF فوق دلتا. ممكن نبسط على شكل جدول. donc moins l'infini 0 1 plus l'infini. على هذا الجزء غير معرف، هنا غنديرو CF قلنا في المجال moins l'infini 0 CF فوق دلتا، وهنا CF تحت دلتا. دونك هنا الوضع نسبي ل CF ودلتا. نمر إلى السؤال الموالي. دونك السؤال الموالي يقول ادرس قابلية الاشتقاق الدالة F على اليسار في X يساوي 0 تمول نتيجة هندسية. دونك السؤال رقم 5. دونك خامسا على ليميت ديال F ل X moins F de 0 على X moins 0 بالنسبة ل 0، دونك على اليسار ديال 0 يساوي لا ليميت ديال F ل X اللي هي X moins 1 moins racine de X على X moins 1 صفر. الصورة ديال صفر هي moins 1، دونك مواه مع مواه غتعطينا بلس 1. دونك يساوي لا ليميت من صفر مواه. دونك غنبسط ناقص 1 وزائد 1. لا ليميت ديال X موان راسين دو X هنا على X sur racine de X moins 1 sur X اللي هي لا ليميت من 0 موان ديال X sur X moins 1 sur X racine de X على X moins 1. donc يساوي 1 moins la limite en 0 moins
ديال 1 sur x fois racine de x sur x moins 1. دونك ممكن نبسط يساوي 1 moins la limite. لا ممكن نرد هذا على شكل راسين وكاري. دونك مننساش بأن خصني نرد واحد الإشارة ناقص. دونك راسين دو x كاري فوا راسين دو x على x moins 1. علاش درت هنا راسين دو x كاري؟ عندي x appartient à moins l'infini 0. Donc la valeur x carré est égale la valeur absolue de x اللي هي moins x. دونك باش نحتفظوا بنفس الإشارة خصنا نزيدو ناقص، باش إلا حسبنا الراسين دو x كاري غتعطينا موان x مع هاد موان غتولي بلس اللي هي هادي. دونك 1 موان لا ليميت اون 0 موان. هنا ممكن نكتبو راسين واحد x على x كاري، هاد الناقص غتخرج غتولي هنا بلس x كاري فاكتور x موان 1. دونك يساوي، الآن ممكن نختزل ب x مع 2. دونك غيبقى لي واحد زائد لا ليميت اون 0 موان راسين دو 1 سور x فاكتور x موان 1. غنعوض غنلقى 1 سور 0 هنا موان 1. دونك عندي واحد ناقص غتخرج. دونك 1 سور موان 1 سور 0 و 0 موان. علاش؟ لأن x على x موان لانفيني 0. الإشارة ديال x هي ناقص، على اليسار ديال صفر الإشارة سالبة. دونك إتيغال أ بلس لانفيني. ممكن نقولوا بأن f غير قابلة للاشتقاق على صفر موان على يسار صفر، ومنه f تقبل نصف مماس عمودي في اتجاه، عندنا بلس وعندنا صفر موان، يعني في اتجاه مماس عمودي في اتجاه الأسفل. السؤال الموالي، ادرس ثم احسب اف بريم لاكس كيل كو سوا اكس ابارتيان ديرو اف موان 0 ثم ضع جدول تغيرات. دونك بقى لينا اننا نحسبو اف بريم لاكس. دونك اف دو اكس ثالثا اف لاكس اتيغال اكس موان 1 موان راسين دو اكس فاكتور اكس موان 1. دونك اف بريم لاكس يساوي x بريم موان 1 بريم موان راسين دو x على x موان 1 بريم. هذه غتعطينا واحد، هنا صفر ناقص. دونك هنا الاشتقاق ديال هي 2 راسين دو x سور x موان 1 ثم لا ديريفي ديال x على x موان 1 بريم. دونك غنحصلو على 1 موان لا ديريفي. دونك نعاودو الكتابة ديال المقام. لا ديريفي ديال x سور x موان 1 بريم هي لا ديريفي ديال x فاكتور x موان 1 ناقص x لا ديريفي ديال x موان 1 بريم سور x موان 1 au carré يساوي 1 ناقص 2 racine de x sur x moins 1. x بريم هي هنا المقام غيبقى كما هو au carré. x بريم هو واحد، دونك غتبقى x ناقص واحد. لا ديريفي ديال x ناقص واحد بريم هي واحد، دونك ناقص x. غنبسط ب x غيبقى ليا
واحد ناقص، دونك ناقص مع ناقص غتولي زائد، واحد على إكس ناقص واحد أو كاغي مضروبة في الراسين دو إكس موان زان سور دو راسين دو إكس. دونك نعاودو اف بريم لإكس، فقط نعاودو الكتابة ديالها الشكل التالي، غتولي واحد زائد راسين دو إكس ناقص واحد على دو راسين دو إكس فوا إكس موان زان أو كاغي. بقى لينا أننا ندرسو الإشارة. دونك في المجال إلا كان إكس أكبر من أو يساوي أكبر قطعا، إن دي اف قطعا، يعني عندنا راسين دو إكس موان زان يكون سوبيريور ستريكتومون زيرو، وديجا إكس راسين دو إكس يكون سوبيريور زيرو. دونك إذن هنا موجب وهذا موجب، دونك واحد ديجا موجب، يعني أن اف بريم لإكس غتكون موجبة. فقط تنعدم في واحد، حنا واحد ما معرفاش، دونك ممكن نديرو قطعا إلا كان إكس أصغر من أو يساوي صفر، دونك يعني أن اف بريم لإكس كتساوي واحد زائد ان سور دو إكس موان زان أو كاغي فوا راسين ديال إكس موان زان على إكس. الآن بقى لنا ندرسو الإشارة. دونك الإشارة ديجا واحد عندنا موجب، غنشوفو الإشارة ديال هاد لو تيرم. دونك حسب الجدول السابق اللي شفنا فيه الإشارة ديال إكس على إكس موان زان، إكس موان زان على إكس، الجدول السابق، دونك صفر واحد غير معرفة فيه صفر، هنا كتكون موجبة، هنا موجبة، هنا سالبة، الجدول راه شفناه سابقا. دونك كيل كو سوا إكس appartient دي دو اف كما بغات تكون، كيكون هاد لو تيرم كامل أكبر من أو يساوي صفر، وبالتالي اف بريم لإكس عدد موجب زائد عدد موجب غيكون عدد موجب، يعني كيلكو سوا إكس appartient دي دو اف بريم لإكس أكبر من أو يساوي صفر، ومنه اف تزايدية قطعا على دي دو اف. دونك ممكن نرسمو الجدول ديال التغيرات ديال اف بريم لإكس موان لانفيني زيرو ان بلس لانفيني. قلنا بأننا ما معرفاش في هذا المجال، اف بريم ما معرفاش في الزيرو، دونك اف لإكس تزايدية أنا معرفة، عفوا فوالا اف لإكس، دونك هنا بلس بلس تزايدية، ثم أنا ما معرفاش، ثم تزايدية. نهاية الآن عند بلس لانفيني حسبنا بلس لانفيني، عند موان لانفيني موان لانفيني، اف لي صفر عندنا اف لي اكس اللي هي اكس موان زان موان راسين دو اكس سور اكس موان زان، دونك اف لي صفر هي صفر،
اف لواحد، دونك النهاية عند واحد ديجا حسبناها هي موال لانفيني. دونك هذا هو جدول التغيرات ديال اف لإكس. السؤال الآخر، بين أن السي اف يقطع محور الأفاصيل في نقطة واحدة أفصلها ألفا محصور بين 2.5/2. سادسا، لنبين أن السي اف يقطع محور الأفاصيل في نقطة وحيدة ألفا تنتمي إلى المجال 2.5/2. المجال 2.5/2. دونك لدينا اف تزايدية قطعا على R، وبالتالي تزايدية قطعا على المجال 2.5/2. الآن يكفي أننا نحسب F ل2 اللي هي 2 ناقص 1 ناقص 2/2 ناقص 1 يساوي 1 ناقص راسين 2 ناقص 1 يعني 1، وهذا العدد بيان سور سالب. ثم اف ل5/2 يساوي 5/2 ناقص 1 ناقص 5/2 على 5/2 ناقص 1. دونك يساوي، هنا نوحدو المقامات غنلقاو 5 ناقص 2 يعني 3/2 ناقص 5/2 ثم 3/2. دونك يساوي 3/2 ناقص راسين ديال 5/3. يكفي أننا الآن نقارنو. دونك ممكن نقارنو بالطريقة التالية: نرفع المربع 3/2 أو كاغي هي 9/4، ثم جذر 5/3 أو كاغي هي 5/3. ممكن نوحدو المقام ب12، دونك نضربو في 3 هي 27/12، وهنا غتعطيني نضربو في 24/12. دونك كنلاحظو بأن هذا موجب. ومنه اف ديال 2 نضربها في اف 5/2 أصغر من 0. بيان سور عندنا اف تزايدية قطعا على هذا المجال 2.5/2، والجداء اف ل2 نضربها في اف ل 5/2 صغر من 0. إذن يوجد ألفا وحيد ينتمي إلى المجال 2.5/2 بحيث اف لألفا يساوي 0، يعني أن اف لإكس تقطع محور أفاصيل في
نقطة وحيدة اللي هي ألفا تنتمي إلى المجال 2 5/2. السؤال الموالي: دونك انشئ سي اف، غنخليوه ننشأ إلى آخر التمرين لتكون جي قصور الدالة اف على المجال 1 زائد ما لا نهاية. دونك تاسعا جي قصور اف على المجال 1 زائد ما لا نهاية مفتوح، إن غير معرفة في 1 زائد ما لا نهاية. دونك في هذا المجال ممكن نكتبو اف لإكس يساوي جي لإكس quel que soit x appartient à plus l'infini. دونك نكتبو جي لإكس لأننا نحتاجوها. جي لإكس تيغال x moins 1 moins racine de x على x moins 1 مع x ينتمي إلى مجال 1 زائد ما لا نهاية. السؤال الأول: بين بأن جي، دونك جي تقبل دالة عكسية. لدينا جي تزايدية. علاش؟ لأن اف تزايدية على هذاك المجال، شفناه في الأسئلة السابقة. تزايدية قطعا على 1 زائد ما لا نهاية، والجي متصلة على نفس المجال. إذن جي تقبل دالة عكسية معرفة من 1 زائد ما لا نهاية نحو جي، بحيث جي يساوي اف أو جي عفوا بحال اف بحال جي ديال 1 زائد ما لا نهاية. وبما أنها تزايدية يعني ممكن نكتبو ليميت دو جي لإكس عند 1 زائد ليميت دو اف لإكس دو جي لإكس عند بليس لانفيني. هذا ديجا حسبناه غيعطينا موان لانفيني، وهذا ديجا حسبناه غيعطينا بليس لانفيني. دونك هذا هو المجال جي. السؤال الموالي: احسب جي موان 1 دو زيرو. دونك جي موان 1 دو زيرو. دونك باء لدينا جي دو ألفا يساوي 0. إذن اف دو ألفا يساوي جي دو ألفا، بحيث ألفا كتنتمي لجوج 5/2. إذن جي موان 1، لاحظوا هنا كندخلو جي موان 1، جي موان 1 دو زيرو اتغال ألفا. وهذه القاعدة أساسية لأننا غنحتاجوها فيما سيأتي من التمارين، دونك من الأسئلة. ثم احسب أو بين، غنحسبو شوف واش غنحصلو على نفس النتيجة ولا لا. بين أن جي موان 1 بريم دو زيرو، دونك جي موان 1 بريم دو زيرو اتغال 2 فاكتور ألفا موان 1 la puissance 3 على 1 plus 2 فاكتور ألفا موان 1 la puissance 3. دونك بصفة عامة شفتو قاعدة كتقول جي موان 1 prime de 0 de x عفوا بصفة عامة يساوي 1 sur g prime
de g moins 1 de x. Quel que soit x, appartient à l'intervalle 1 plus l'infini. Donc, on a besoin g moins 1 prime de 0 est égal à 1 sur g prime de g moins 1 de 0. G moins 1 de 0 est égal à alpha. Donc, attendez-nous 1 sur g prime de alpha. G moins 1 prime de 0. هي النتيجة اللي خصنا نوصلوا لها. فوالا الآن بقى لنا نحسب جي موان 1 نحسب جي بريم عفوا نحسب جي بريم دو الفا. هذه هي اللي بقات لنا نحسبها. دونك نكتبو اول حاجه اف بريم دو اكس شحال كتساوي على حساب داكشي اللي بينا سابقا. دونك كتساوي 1 زائد 1 على 2 x moins 1 fois racine de x moins 1 على x. Donc, اللي هي g prime de x. Donc, الآن g prime de alpha. فقط غنعوضو x بألفا غنحصلو على 1 plus 1 sur 2 alpha moins 1 fois racine ديال alpha moins 1 على alpha. فوالا الخلاصة أخرى من بعد غنبداو نجمعو هاد الخلاصات كاملين. ولدينا مما سبق g ديال ألفا يساوي صفر لأن f دو ألفا يساوي صفر، يعني أن f لإكس تقطع محور الأفاصيل في نقطة واحدة. وعندنا f لإكس باش نتذكرو الدالة x moins 1 moins racine de x sur x moins 1. Donc اللي هي bien sûr g لإكس. Donc g دو ألفا غنعوضو هنا تعطينا ألفا moins 1 moins racine ديال ألفا على ألفا moins 1 اللي هي صفر. يعني إذن نستخرج منه هذا الترم ألفا على ألفا moins 1 يساوي ألفا moins 1. غنديرو المقلوب، يعني راسين ديال ألفا moins 1 على ألفا يساوي 1 sur ألفا moins 1. الخلاصة الأخرى اللي غنستعملها الآن غنسميو هذه الخلاصة رقم 1 ثم رقم 2 ثم الثالثة. نعوض على اش غنعوضو 3 في 2. نعوض هاد النتيجة 3 في 2 فنحصل على اش غنحصلو جي بريم دو ألفا اللي هي 1 plus 1 sur 2 alpha moins 1 au carré. هنا كاين au carré f كاين au carré باش منساوش نضربها في هاد لو تيرم اللي هو 1 sur alpha moins 1 غتعطيني 1 plus 1 sur 2 alpha moins 1 à la puissance 3. نوحدو المقامات غتعطيني 2 alpha moins 1 à la puissance 3 plus 1 sur 2 alpha moins 1 à la puissance 3. هذه هي g prime دو ألفا. دونك الآن نعوض في الخلاصة الأولى اللي هي
الخلاصة الأولى اللي هي جي بريم كتساوي 1 سور جي، يعني المقلوب. دونك جي موان 1 بريم في زيرو كتساوي المقلوب ديال هادشي اللي هي 1 سور جي بريم دو الفا اللي هي المقلوب هي جوج الفا موان 1 على بويسونس 3 sur 1 plus 2 alpha moins 1 à la puissance 3. Donc هذه هي الخلاصة النهائية g moins 1 prime de 0. Donc هذه هي الخلاصة النهائية اللي ربما هي المطلوبة. دونك نتأكدو g moins 1 prime est égal 2 facteur alpha moins 1 à la puissance 3 là 1 plus 2 alpha moins 1 à la puissance 3 exactement. دونك بقى لنا الآن الإنشاء ديال السي اف في معلم متعامد ممنظم. دونك غنحتاجو بروغرام باش كنرسمو جيوجيبرا، نطلب منكم أنكم ترسموه في الورقة نتوم. دونك غنحاول نشرح لكم شنو غنحتاجو. دونك عندنا جي لي زيرو اتيغال موان 1، حنا كنعرفو بأنه كيقبل نصف مماس موجه نحو الأسفل في هذه النقطة، نصف مماس رأسي موجه نحو الأسفل. دونك غنرسمو المستقيم المقارب المائل عند زائد الملانية عند بلس لانفيني. هذا المستقيم يكري يساوي إكس موان 2. دونك باش تحسبوه يكفي أنك تعطي جوج قيم الإكس وتحسب يكري، يعني تحدد جوج قيم لأن مستقيم معروف بنقطتين. من بعد غنرسمو المقارب الرأسي اللي كيمر من نقطة إكس يساوي 1. غنلاحظو بأن الدالة ما معرفاش في 1. أنا ذاك غنرسمو الدالة اف لإكس، الدالة ديالنا اف لإكس. كنلاحظو بأن في المجال 1 بلس لانفيني دلتا أو سي اف تحت دلتا، وفي المجال موان لانفيني موان لانفيني موان لانفيني 0 سي اف فوق دلتا فوق دلتا. هادشي راه بيناه فيما قبل. دونك وصلنا لنهاية هذا الفيديو. كان معكم الأستاذ خالد الناجي. ما تنساوش تبارطاجيوه الفيديو على القناة ديالنا باك بريبا فاصيل على اليوتيوب، وتابعونا على لاباج ديالنا فيسبوك مدرسة رياضيات. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.